لو تقدر تسامح سامح. انا عارف انها صعبة عليك، عارف انها تقيلة قوي، بس سامح سامح، لان ربنا سبحانه وتعالى بيسامح. سامح لان النبي عليه الصلاة والسلام سامح، وطبعا لله المثل الاعلى. انا بس هتكلم معاك في نقطتين صغيرين. احنا بشر مش ملايكه، بنخطا بنغلط. انا عارف ان في ناس كتيره مش هتوافق معايا في الراي ده، ولكن انا كل اللي عايز اقوله لك ان خلي قلبك متسامح. سامح لله مش لحد، سامح بينك وبين ربك. الدنيا متفاتة. انا عارف ان في ناس هتقول لي انا اتخنت، انا اتسرقت، انا اتضحك عليا، انا خدوا قوتي. لينا رب اسمه العدل، هو اللي هيجيب لك حقك. بس خليك سامح، سامح لتاني مرة، لان احنا بشر. محدش فينا ما بيغلطش، محدش فينا ما بيكدبش، محدش هيقول لي انا نبي. الانبياء وضع تاني، انما احنا عبيد الله، فلازم هنغلط، ولازم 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 هيحصل حاجات كتير. فسامحني عشان اسامحك. التسامح صفة العظماء. خليك عظيم بينك وبين ربك، سامح سامح لله. تحياتي يا حشيش.